شاء الله تكونوا كامل لاباس نتوما تشوفوا في هذا لا فيديو. الوغ الفيديو تاع اليوم راح يكون فيديو ان بي سبيسيال. علاش؟ باسكو هذا اول فيديو مشترك نعملوا على قناتي، والفيديو هذا راح يكون بالاشتراك مع قناه لوdatube. دونك راح نخليكم تعرفوا عليها في هذا الفيديو ونعاود نولي لكم. سلام متابعين قناة لبنات تي في، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. انا لودا من قناة لوdatube. عندي قناة على اليوتيوب نعمل فيها فيديوهات مختلفة متنوعة، فيها افكار مفيدة. فاذا حابين تعرفوا على قناتي اكثر ما تنساوش تروحوا تشوفوها، راح تخليها لكم لبنات تي في الديسكريبشن بوكس. ما تنساوش تزوروا قناتي وتعملوا الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس حتى تصلكم جميع الفيديوهات اللي ننزلها. وبمناسبة العودة للدراسة حبينا نعمل لكم فيديو مشترك. فبالنسبة للفيديو تاعي فهو عبارة عن نصائح وافكار راح تفيدكم لبداية عام دراسي جديد وممتع ومميز. فاذا حابين تشوفوا الفيديو فنستناكم في الفيديو تاعي ونستناكم في قناتي. فمبقى غير نقول لكم تبقوا على خير بانتظاركم. باي باي. دونك كيما شفتوا البنات الفيديو تاعها راح يكون فيديو نصائح، واللي خليت لكم الرابط تاعو تحت في صندوق الوصف باش بعد ما تكملوا هذا الفيديو تروحوا تشوفوا الفيديو تاعها وتعملوا لها اشتراك في القناه، لانه القناه تاعها بزاف على البنات واكيد راح تستفادوا منها. وايضا كيما قلت لكم الفيديو تاعي راح يكون فيديو دي اي واي، واللي عملت لكم فيه بعض الحيل او بعض الافكار المدرسيه. نتمنى انها تعجبكم. اذا عجبتكم بليز ما تنساوش انكم تحطوا اللايك للفيديو، وايضا اشتركوا في القناه. واذا جيتوا من عند قناه لودا نقول لكم مرحبا بكم في قناتي. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك، راح تلقاوه تحت هذا الفيديو. دونك ما حاش نطول عليكم ويلا نبداو الفيديو.